خرجني بغنى الفاصل الاخير علشان هنرجع. استنونا في مفاجاه في الفاصل الجاي، هنلعب مع بعض، هنلعب شعر وهنسمع شعر، مفيش كلام الفقره الجايه، انا وقت خلص بس مكمل برضه مش هخرج، والاداره تفصلني تعمل اللي هي عايزاه. خرجنا بغنى هاني. طب حاجه بتاعت ميدو، حاجات تانية بعد كده، بعد العناقين. يلا اسمك شغال كانت زمان في المدرسة دي بنوتة حلوة مؤمنة بيا، بتحب اني مشاغب واعشق منامها في الحصص وشعرها السايب، ومهما تداري حبها ليا عارف انها بتبكي لما بقى يوم غايب. كانت زمان في المدرسة دي بنوتة حلوة مؤمنة بيا، تحدف ألمها عليا لما أكون مشغول، وعنيها تيجي في عينيا تدارى في الكشكول، ولما يجي الامتحان أسقط وأغششها، ولما يدوا الأوائل أحلم تكون هي. كانت زمان في المدرسة دي بنوتة حلوة مؤمنة بيا. خلصت سنين المدرسة والعمر خدنا معاه، خلصت سنين المدرسة والعمر خدنا معاه، كبرت عليا المدرسة صبحت حياة فيها بنات الأصول وبنات تحب الوصول، وبنات تموت في الدلع ولا فهم حاجة سوى إيش معنى حب الفصول ما بيفهموش معنى. عديت على المدرسة ودموعي في عينيا، كانت زمان في المدرسة دي بنوتة حلوة مؤمنة بيا. الله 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 الله، ايه الجمال ده، ايه الجمال ده. إني تجاوزت الظنون وصرت أهون ما أظن. حبيبتي كانت أسطورة هايلة جاية من عهد الفراعنة. يا أيها الجلاد أقبل، سلمولي على الشوارع كل شارع كل حي. قبل الكلام ما بيتكتب وبيتشطب، قبل اختراعهم للدقيقة بكام دقيقة، قبل اختراع الكتب والسكك الغلط، قبل ما أصلا نكتشف إيه الحقيقة. واتخذ من ظهري العريان قبلة صوتك المكلومة واضرب، فانطرد منك يا طيبة وانذبح منك قصادك، ولأجل دمي كان مرادك التاريخ حرم لسانك فانتهى عهد الفراعنة.